السلام عليكم ورحمة الله. معكم محل إلكترو عبدو ليساسفة. مرحبا بالإخوان والأخوات. بسم الله توكلنا على الله والصلاة والسلام على رسول الله. أول حاجة الإخوان، تذكير بالأرقام ديال الهواتف ديال محل إلكترو عبدو ليساسفة. هو هذا رقم ال fixe 08 08 62 48 46، والرقم الشخصي ديال عبد الغني هو 06 61 59 38 06. الاخوان اليوم ان شاء الله تعالى غادي نعرضوا لكم المنتوجات اللي متوفرين في محل الالكترو عبدو ليساسفة، وهاد المنتوجات متوفرة حتى في محل الالكترو عبدو سيدي معروف. الاخوان هاد المنتوجات الاخوان بزاف ديال الناس عنده واحد ال budget معين، عنده واحد الثمن راسمو في راسو باغي ياخذ تليفون ولكن تالف مازال ما عارفش شنو ياخذ. اليوم ان شاء الله تعالى غنسهلوا عليك المأموريه باش تاخذ الهاتف ونعطيوك الشرح المفصل لكل هاتف وال processeur ديال كل هاتف ان شاء الله تعالى. اول حاجة الاخوان قبل ما نبداو غنبداو بهذا ال chargeur الاخوان الجديد اللي وصل عندنا للمحل ديال الكترو عبدو. هو هذا الاخوان، ها هو disponible في محل الكترو عبدو ليساسفة. ال chargeur 50 واط ديال الايفون. الناس اللي عندهم 14 Pro Max 13 Pro Max وكيبغيو يشارجيو تليفون rapide، هو هذا. فيه جوج ديال les ports كما كتشوفوا معنا، جوج ديال les ports، فيه ثمن غيكون فيه ثمن زوين الاخوان. هو هذا فيه جوج ديال les ports، port ديال Type-C، fast charge، chargeur ناضي مليح ديال بصح الاخوان، يعني ال master copie. الثمن ديالو الاخوان كيبقى ب 120 درهم. بالنسبة للناس اللي بغاو فقط 25 واط راه كاين disponible فقط ب 70 درهم. هذا 50 واط الاخوان، شي حاجة مليحة ديال بصح، الثمن ديالو 120 درهم. اول produit غنبداو به الاخوان هو السامسونج. كاين عندنا الاخوان السامسونج ال A 03 Core 32 2 جيجا في la RAM، الثمن ديالو كيبقى ب 1050 درهم. الاخوان الا شفتوا شي هاتف الاخوان ما ذكرناش ال processeur لان الفئة السعرية المتوسطة او سميتو راه غالبا ما كيكونش فيها processeur مزيان. بحال هذا غتلقى فيه مثلا ال Helio G 35 ولا ال Helio G 25 الاستعمال العادي، الثمن ديالو 1050 درهم. كاين عندنا سامسونج ال A 04 E 32 3 جيجا في la RAM. صراحة الهاتف هذا راه احسن من ال A 03 Core، الثمن ديالو الاخوان كيبقى فقط ب 1000 درهم. علاش؟ لانه فيه 3 جيجا في ال RAM وفيه ال port ديالو Type-C. هذا الاخوان علاش الناس غيقول لك هذا علاش رخص من هذا؟ لان هذا خرج من بعد هذا الاخوان. الثمن ديالو هذا 1000 درهم، ال A 04 E 1000 درهم. كاين عندنا ال A 04 S النسخة ديال 64 4 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو الاخوان كيبقى ب 1400 درهم. النسخة ديال 128 4 جيجا في la RAM الاخوان، الثمن ديالها كتبقى ب 1650 درهم، 1650 درهم. سامسونج ال M 13، ال M 13 428، الثمن ديالو كيبقى ب 1900 درهم. كاين عندنا سامسونج ال A 13 428، الثمن ديالو تا هو كيبقى ب 1900 درهم. هنا غادي ندخلوا الهواتف ديال شاومي. كاين عندنا الريدمي A 1 Plus 32 2 جيجا في la RAM، الثمن ديالو كيبقى ب 900 درهم. وال A 2 Plus 64 3 جيجا في la RAM كيبقى ب 950 درهم. كاين عندنا الريدمي النفسي الغابر الاخوان في السوق 64 جيجا 3 جيجا في la RAM الاخوان، الثمن ديالو كيبقى ب 1100 درهم، 1100 درهم. كاين عندنا الريدمي 12C بحال هذا فيه processeur زوين 128 4 جيجا في ال RAM، processeur فيه ال Helio G 85، الثمن ديالو الاخوان كيبقى ب 1450 درهم، 1450 درهم. كاين الريدمي 12 النسخة ديال 128 والنسخة ديال 256. النسخة ديال 128 8 الثمن ديالها كتبقى ب 1850 درهم، النسخة ديال 256 8 كتبقى الثمن ديالها 2000 درهم. كاينه الريدمي Note 11 النسخة ديال 4 128، الثمن ديالها كتبقى ب 1800 درهم. فيها هذه النسخة فيها Snapdragon 680. كاينه الريدمي Note 11 S 8 628، الثمن ديالها كتبقى 2100 درهم. هذه فيها ال AMOLED الاخوان وفيها ال Helio G 96، processeur ال Helio G 96. كاين هذا الهاتف هذا صراحة فيه مقومات زوينة وفيه ثمن جد جد مناسب اللي هو هذا الريدمي 10C 428، فيه Snapdragon 680، port ديالو Type-C، في كاميرا فيها 50 ميجا بكسل. الثمن ديالو هذا الاخوان كيبقى فقط ب 1400 درهم. الريدمي Note 12 Pro 8256، الثمن ديالو الاخوان كيبقى ب 2950 درهم. الريدمي Note 12 Pro 5G. اختلاف الاخوان، هذا راه 4 G وهذا 5 G، 256 8، الثمن ديالو كيبقى ب 3300 درهم، 3300 درهم. البوكو حتى هي اللي تابعه لشركة شاومي، بوكو ال X 5، عندنا ال X 5 وال X 5 Pro. ال X 5 256 8، الثمن ديالها كتبقى ب 2800 درهم. ال X 5 Pro الثمن ديالها 3200، 3800 درهم، راه 5 G بجوج هادو الاخوان. كاين Note 11 Pro Plus، 8 256، 120 واط ف la charge، Snapdragon 695 G، 5 G الاخوان، الثمن ديالو كيبقى ب 3500 درهم، 3500 درهم. هنا غادي ندوزو الهواتف. كاين عندنا جوج القطع ديال TCL. هذه TCL 350، 305 i، الثمن ديالها كتبقى ب 900 درهم، 32 2 جيجا في la RAM. وكاينه هذه TCL ال 40 SE، 128، 4 جيجا في ال RAM الاخوان، جديد مطرق، الثمن ديالو كيبقى ب 1200 درهم، 1200 درهم. كاينه قطعه وحيده ديال موتورولا الاخوان، موتورولا G 53، فيه Snapdragon 480 Plus، 5 G، 1600 درهم الاخوان. كاين عندنا اوبو ال A، كاين عندنا، نبداو من الصغير للكبير. كاين عندنا اوبو ال A 17، 464، الثمن ديال الاخوان كتبقى 1400 درهم. كاينه ال A 16 s، 464 الاخوان، حتى هي الثمن ديالها كتبقى ب 1400 درهم. كاين عندنا اوبو ال A 76، 428، الثمن ديالو كيبقى ب 1700 درهم. وكاين اوبو ال A 55، 128، 4 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو كيبقى ب 2200 درهم، 2200 درهم. الاخوان، كما كتعرفوا شركة اوبو والوان بليس والريلمي راه كيتعتبروا من احسن الشركات في العالم اللي عندهم software stable. كاين عندنا smart 7 ديال انفينيكس. انفينيكس الاخوان، صراحة هاد الايامات اللي كتباع بكثره، صراحة فرضات راسها في السوق، ولاو يعني ما السلعة ديالهم قليله بزاف في السوق. انفينيكس Smart 6، 7 عفوا، HD، 64، 2 جيجا في la RAM زائد 2 جيجا في la RAM هي 4 جيجا في la RAM، الثمن ديالو كيبقى ب 900 درهم، 64 جيجا. كاينه النسخة ديال 64 7 جيجا في ال RAM، يعني 64 4 جيجا في ال RAM زائد 3 جيجا في ال RAM من stockage، كتبقى الثمن ديالها 1000 درهم. ال Hot 30 i، 8 128 زائد 8 جيجا في ال RAM اللي هي 16 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو الاخوان 50 mégapixels، port ديالو Type-C. ال Hot 30 i الثمن ديالو كيبقى ب 1400 درهم، 1400 درهم. كاين ال Hot 30، تليفون صراحة اللي حقق مبيعات كبيرة عند شركة انفينيكس. علاش؟ لانه فيه processeur زوين اللي هو ال Helio G 5، G ال Helio G 88، 128، فيه ال Helio G 88، 128، 4 جيجا في ال RAM، fast charge ديال 33 واط، 50 ميجا بكسل، هيت 90 هرتز. تليفون صراحة ممتاز بالنسبة للالعاب وكل شيء، الثمن ديالو كيبقى ب 1500 درهم. ال Hot 30 1500 درهم. كاين هنا ال Honor Magic 5 Lite، 8 100، 628، Snapdragon 695، الثمن ديالو هذا كيبقى ب 2700 درهم الاخوان، جديد 100% الاخوان، 2700 درهم. كاين عندنا هاد البياسات هادو ديال تيكنو، تيكنو ال 8 C Spark 8 C، 128، 4 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو الاخوان كيبقى فقط ب 1300 درهم، ها هو 1300 درهم. وكاين هاد التليفون هذا، التليفون هذا زوين، Spark 8 P، فيه 128، فيه 50 ميجا، 4 جيجا في ال RAM، فيه ال Helio G 85، فيه 5000 ملي امبير في ال batterie، 50 mégapixels، port ديالو Type-C، الثمن ديالو الاخوان كيبقى فقط ب 1500 درهم، 1500 درهم. الريلمي نارزو 50 اللي حقق مبيعات كبيرة في المغرب كامل، شركة الريلمي فرضات راسها هي في السوق خصوصا بال produit ات الاخرين. نارزو 50 الاخوان، الثمن ديالو كيبقى فقط ب 1650 درهم، 1650 درهم، 128، 4 جيجا في ال RAM. ال Helio G 96 الاخوان، معالج قوي جدا الاخوان، الثمن ديالو 1650. الريلمي C 55، ولا ندوزو الريلمي 53 الاخوان، صراحة اللي لقى اقبال كبير هذا التليفون هذا. كاينه واحد المؤاخذة بسيطة على ال processeur ديالو اللي ما فيش processeur قوي، ولكن فيه fast charge 33 واط، 5000 ملي امبير، 50 ميجا بكسل في الكاميرا، 90 هرتز، 128، 6 جيجا في ال RAM، كتزاد فيه 6 جيجا في ال RAM من stockage هي 12 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو هذا كيبقى 1500 درهم. الريلمي C 53 عندنا فيه اللون الذهبي، الثمن ديالو 1500 درهم. وكاين هذا الريلمي C 55، 256، 8 جيجا في ال RAM، 64 ميجا بكسل في كاميرا، 33 واط fast charge، 5000 ملي امبير في ال batterie، 90 هرتز، فيه ال Helio ال MediaTek ال Helio G 88، الثمن ديالو الاخوان 2050، 2050 درهم. هادشي اللي كاين الاخوان، كان معكم محل الكترو عبد الاسفه، الى الملتقى ان شاء الله.